السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب الأعزاء متابع مشاهدي المدينة المنورة الأجهزة الكهربائية، لايك وشير وصلي على الزين وادعي لنفسك والوالدين والغير بفضل الله. قدام حضراتكم لايك وشير وصلي على الزين وادعي لنفسك والوالدين والغير. حتة حبة كريز معانا واحدة بس، حبة كريز معانا بفضل الله، ومعانا غسالات زانوسي درجة تانية بواقي تصدير استيراد. ده شغل ايطالي على ابوه، الشغل ده جديد زيرو، خدش نقرة خربوش مش هتلاقوا عند حد. شغل غسالات زانوسي ايطالي على ابوها، كل الشغل 1000. قدام حضراتكم لايك وشير وصلي على الزين. وهنبدا اول عرض معانا غسالات زانوسي ايطالي 7 كيلو. زانوسي ايطالي 7 كيلو، اللون الاسود، الستيم البخار، ستيم بخار اوتو سينز 7 كيلو اي 2 الجراند. زانوسي ايطالي 1200 لفه 7 كيلو. طبعا موتور انفلتر، موتور انفلتر موفر للطاقه. طبعا غسالات زانوسي زي ما الكتاب بيقول. لايك وشير وصلي على الزين. غساله دي النهارده بتحكي في 8900 جنيه بره. عندنا عامله كام؟ ال7 كيلو السودا، ال7 كيلو السودا عامله 6250 جنيه. 6250 بدلا من 8950. واسال عليها، اعتبرني انا ما بفهمش، اسال عليها بره وخليني اخر واحد. وده للتاكيد شغل فابريكا كله بورق حاجته، مع ضمان سنه من المعرض. الجهاز جهاز جديد زيرو زي ما انتم شايفين. وقدر الطبق الحله ده ولا ايه ده انا مش عارف. جهاز زيرو زي ما انتم شايفين. ده ال7 كيلو 1200 لفه زانوسي ايطالي. ايه اعلى كفاءه واقل استهلاك للكهرباء. انفلتر عامل 6250 جنيه. ومعانا ال7 كيلو انفلتر البيضه عامله 6000 جنيه. ده كل ده شغل انفلتر. ومعانا ال8 كيلو البيضه عامله 6250. ومعانا ال8 كيلو السيلفر انفلتر بخار ستيم اعلى موديل في مصر عامله 6500 جنيه. ومعانا ال8 كيلو ال7 كيلو ال1000 لفه عامله 6000 جنيه. ومعانا ال7 كيلو انفلتر 1200 لفه عامله 6250. ومعانا ال8 كيلو 1200 لفه انفلتر عامله 6850 جنيه. وال7 كيلو ال1000 لفه عامله 6000 جنيه. ومعانا قطعه واحده، قطعة واحدة 8 كيلو زانوسي بدراير. بمعنى 8 كيلو زانوسي بدراير 4 كيلو. 8 كيلو فيها دراير 4 كيلو. ضمان سنة. الغسالة تمنها 15000 جنيه بره. عدا سعة التجفيف 4 كيلو، والسعة 8 كيلو زانوسي زي ما حضراتكم شايفين. الغسالة الوحيدة فيهم اللي جاية عاملة كام؟ الغسالة المدراير ديت عاملة 7250 جنيه. ولايك وشير وصلي على الزين وادعي لنفسك والوالدين والغير. ومعانا الشغل كله طبعا بضمان سنة كاملة. وتابعوني كالآتي يصلك كل جديد في عالم الفرز. التاني قدام حضراتكم. وبرضه انا هقول لكم العنوان بتاع المعرض. العنوان القليوبيه، مركز شبين قناطر بمساكن المرور بجوار البوسطه الجديده ومكتب التموين طبعا. وفي توصيل لحد الباب البيت، وفي توصيل محافظات. لكن توصيل محافظات زي الاقصر اسوان هنا الحاجات ديت بتبقى عليها بناء عليه بنطلع الشغل. هم شاشات، ما بيشحنوش شاشات عشان الناس تبقى فاهمه. اي حاجه بره القاهره ممنوع شحن شاشات، بيبقى الشاشات بس مخصوص شحن. فاي حاجه شركه الشحن معانا ما فيش مشكله. يعني اي غساله عايزه في الاقصر اسوان اي حته في مصر شغاله، ما عندناش مشكله في شحن لجميع محافظات مصر. وبرضه قدام حضراتكم العنوان القليوبيه، مركز شبين قناطر بمساكن المرور بجوار البوسطه الجديده ومكتب التموين على البحر. والعنوان الثاني في شبين قناطر في ظهر محطه المايه اللي في الدلتا، في ظهر محطه المايه اللي في الدلتا. العنوان الثاني في شبين قناطر القليوبيه، مركز شبين قناطر في ظهر محطه المايه اللي في الدلتا. تمام. اللي يجي يسال اي حد جاي في عربيه بقى، جاي تروسيكل، يوصل شبين قناطر خد توك توك قول له وديني نزلني في ظهر محطه المايه اللي في الدلتا عند معرض المدينه المنوره الفرز الثاني. نزلت غسالة الأطباق الوحيدة ال15 فرد الأريستون. وتابعونا كالآتي. وأدا غسالة كريز قدام حضراتكم. غسالة الأطباق اللي هي طبعا ال14 بيتقال عليها 15، اللي هي 3 رف 5 رشاش. هنفتحها لحضراتكم. اتنين رف وأدا رشاش فوق وأدا رشاش تحت وأدا رشاش تحت، يبقى 3 رشاش قدام حضراتكم.
لسه بالفل بتاعها زي ما انتم شايفين، عامله 6950، عامله 6950 جنيه الغساله دي. تمنها بره معدي كام؟ معدي ال 20000 جنيه النهارده. خبطه هنا نقره مش باينه، خبطات بسيطه كده زي ما انتم شايفين، لكن شغاله زي الفل كده. يبقى انتهى فيديو معانا، وانتظرونا الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.